فعلا منتخب السنغال كان افضل يا عبد العزيز، واستحق التاهل علينا على اللي قدمه في المباراه. قدراتنا كانت معروفه من بدايه البطوله. انا بصراحه ما كنتش بيني وبين نفسي متفائل باكتر من كده للمنتخب على الظروف اللي كانت قبل البطوله والمشاكل اللي كانت عند اللاعبين وعدم الثقه في الكابتن حسام حسن كمدرب للمنتخب. هنا تاكد كابتن وائل حول عمليه خط التسلل وعدم وجود ايضا لمسه يد. كانت واضحه اللعبه فعلا، واضحه بالخط التسلل، والكوره حتى في الاعاده بان ان هي جت في بطن ساديو ماني. انما احنا عبد العزيز انا اللوم بس ان احنا طالما عندنا لعيبه في دكه البدلاء ليه ما بنستخدمهاش؟ بان ان احنا لعيبتنا مرهقه ومتاثره بشكل كبير جدا من المباراه اللي فاتت قدام كوت ديفوار، واستهلكنا بدنيا جدا. نعم. جينا في الوقت اللي احنا كان ممكن كابتن وائل ان يكون محمد الشناوي حاضر في هذه اللقطه في ردة فعل على الاقل تقدير على الكرة من بعيد، بس لما تشوف وقفة اللعيبة المدافعين قدامه يا عبد العزيز زاوية الرؤية ممكن توجد له عذر. انما الحضري كان معانا في الجيل بتاعنا يا عبد العزيز بيروح له 3 كور 3 اهداف زي دي بالظبط، بيشيل ال3 او كورتين يعني في خلال المباراه. فانت اما توصل للدرجه دي من البطولات انت محتاج حارس مرمى يكون بيعرف يتعامل بشكل كويس جدا عشان توصل للمباراه النهائيه. يعني كان لازم يتعامل برضو فيها افضل من كده الشناوي، حتى لو هو في صعوبه في التعامل مع الكره والتسديده. هل يقع الخطا على الشناوي فقط ام لا المدافعين ايضا في هو مش سبب، ولكن الوقفه الدفاعيه بتاعتنا كلنا بنتفرج، مفيش لاعب فكر يروح يضغط على ساديو ماني. وانا اشوف ان الوقفه دي نتيجه تعب، وحذرتك بين الشوطين قلت لك في مجهود بدني بذل كبير جدا، لان انت طول المباراه بتجري ورا الكوره. لاعيبتنا طول المباراه بتجري ورا الكوره، في 3 لعيبه جنب الحكم واقفين بيتفرجوا بس. فانت يعني هي اخطاء متراكمه، ولكن اللي احنا وصلنا له بالظروف اللي احنا عشناها وبمشاكل اللعيبه عبد العزيز قبل البطوله، انا شايف انه ده كويس. احنا ده كويس، ولكن على المدى البعيد ده مش كويس ابدا للكره المصريه. لما تعرف معدل اعمار الفرقه دي اكتر من 30 سنه، 30 ونص تقريبا، في احصائيه معمول 30 ونص. اصغر لعيب في الفرقه 26 سنه يا عبد العزيز، دي مصيبه. يعني كلهم يعني ما يكملوش بعد سنه ولا حاجه لكاس الامم الافريقيه اللي جايه، مش هيبقى عندك لعيبه.